ليلة 16 من جونفي 2023 كنت انا في، comment dirais-je، كنت انا في واحد المطعم هنا تاع واحد صديق لي، اخذ وجبة عشاء، نلقى بالتليفون صونا لي كذا من هنا فلان. L'essentiel قال لي اني بحاجة الى الدواء. عيط لي انسان كان عندي رقم الهاتف تاعو، وقال لي راني مع الدار et tout، لا كان تقدر تسمى شغل باه تجيب لنا الدواء برك. خلاص، خليت انا عشايا، جيت الى الصيدليه. دخل السيد، عطيت له الدواء تاعو، يعني هكذا من هنا فهمته كيفية استخدام الدواء الى اخره. فبه يزيد يعاود يدقدق لي الباب تاع الصيدليه، بالك même pas واحد 20 ثانية ولا. عاود جيت انا، كنت حاطو السيد هذاك بعد يعني، فاذا به بطفل، يعني ماشي طفل، تقدر تقول بالك في عمره 18 سنة ولا، كان في يده كيس من الادويه، يعني boîte فارغين تاع دواء. ايه، هزيت انا هذاك le sachet، باقي تما هذيك الساعة قاعد نحل قدام من هنا باه نشوف واش هو الدواء هذا، باه نزرب نعطيه بعد ونقفل. فاذا به يجي داخل ال deuxième هذا، واحد طويل شوية هكذا، مدايرين شاش بكل بكل، مدايرين شاش وملتمين، داخل بالسلاح. يعني راني تعرضت الى سطو بالسلاح الناري. هذه jamais صارت لي في حياتي. لقانا واحد على بالك راهم braqué لي كالاشنيكوف في وجهي. انا خلاص، انا في هذيك حبست، انا شفت الموت يعني، شغل انا درك راني معاكم راني حي ميت. كبلوني هنا، قال كدا من هنا à genoux، داروا لي يديا اللورا ورابطيني بالسكوتش، لبسوا لي ال bonnet، كان عندهم واحد ال bonnet هكا هذيك الساعة لبسوه لي، وربط لي فمي تاني بالسكوتش ورجليا تاني اللورا، وراقد على كرشي. إيه. ومن بعد باقي نصبر، وكنت قاعد نحسب يعني في اللحظات، يعني شغل كان.